كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال ان شاء الله. هاد la vidéo خفيفة ظريفه، حبيت ن partager معكم وصفاتي للفطور. اول حاجة جيت لبست الطابليه ديالي، nettoyé سطح العمل وغادي نبدا في الخدمة ان شاء الله. اول حاجة غنبدا بها وهي رغيفات معمرين في الفران. غادي نبدا العجينة وغادي نحتاج فيها زلافه ديال ال force، نص زلافه ديال الفينو، معلقه صغيرة ديال الخل، معلقه صغيرة ديال خمارة الحلوة ومليحه. غنديرهم في العجانه يتعجنوا مزيان، ومن بعد غادي ندهنها بالزيت وغادي نغطيها ونخليها حتى كترتاح. موراها كناخذها وكنقسمها ككويرات وكنخليها ترتاح وكندوز نصايب الحشوه. من بعد ما وجدت ليا الحشوه وارتاحت ليا العجينة، فغندوز غادي نطلق وحده كبيرة هكا على شكل مسمن، غادي ندهنها بشوية ديال الزيت مع المايزينا، غنجمعها وغادي نطلق الثانية وغندير فيها الاولى اللي جمعت. مورا ما ساليت المربعات ديالي فغناخذ واحد ال carreau غادي نقرصو مزيان وغادي نقسمو على 4، وفي كل طريف غادي ندير الحشوه ديالي مع شوية ديال الفرomاج وغنطويهم وغنسدهم هكا بزيتونه وغندخلهم للفران. غير باش تعرفوا انا من فاش بديت كنقرص راني شعلت الفران باش يسخن على 160 درجه والعافية شاعله من الفوق والتحت. وهنا جيت باش نقاد تيراميسو، ضروري حنا خاصنا شي حاجة حلوة اللي تكون محطوطة فوق الطبلة. بالنسبة لتيراميسو فاحتاجيت هنا la crème fraîche، دانون مسوس، درت انا غير بيرلي، الا عندكم ديروا ماسكاربون راه كيجي زوين. صافي طربتهم مزيان مع السكر، وهنا خديت هاد les boudoirs غمستهم هكا في قهيوه وكنستفهم كيف ما كتشوف la vidéo، كنزيد عليهم la crème، طبقه ديال boudoir، طبقه la crème حتى كنسالي، وكنزوقهم في الكاكاو مر. ندوزو la recette الثالثة اللي هي غادي يكون مقيله اولا باستيشو في الفران ولكن بطريقة مغايرة. هنا في الطويجين اولا مقيله خديت درت شوية بصيله مع الدجاج شحرتهم مع العطريه اللي كتشوفوا. خديت هنايا واحد le moule درت فيه sauce tomate مع les frites هكا قطعتهم des carreaux وزدت عليهم داك الدجاج مع شوية ديال sauce tomate من الفوق وفرomاج ودخلتهم الفران. وهذا هو الشكل النهائي ديال الطاوه ديالي اولا مقيله ديالي، راه ما يمكنش حتى كتجي بنينه، جربوها وردوا عليا. وهادو هما الرغيفات اللي صايبت، شوفوا هي قبلوا عليا راه اول مرة غنصايبهم، صراحة جاو زوينين غير الشكل ما قنعونيش. وهذه الحريره صراحة ما بغيتش معكم. وهذا هو تيراميسو وهذا هو فطورنا المتواضع الحمد لله عليه. موراها مشينا باش نصليو ونختموا القران في المسجد بما انه ليلة القدر. صافي صلينا الله يقبل منا ومنكم، ودزنا هنايا تشهينا les crêpes انا واختي، فخدينا هنايا les crêpes ومشينا للدار باش ناكلوهم. هكا كانت la vidéo ديالي، كنتمنى تكون خفيفة ظريفة على قلوبكم وعليكم حتى نتوما. الا عجبتكم la vidéo خليو ليا des likes و des commentaires زوينين بحالكم، وديروا subscribe باش هكا يوصلكم ديما الجديد ديالي. Bye.